السلام عليكم مشاهدين، هذا فيديو جديد. دابا جينا باش ناخذوا العطريه وداك الشيء اللي خاص للطيابه. دابا 10:30 ديال الصباح. Oui، انا على صباح. على الصباح بزاف فطور ما فطرناش، جينا ناخذوا بعدا داك الشيء اللي خاص للطيابه باش غادي تغسل الدجاج وباش غادي تشرملو. المهم هانتوما معنا، خدينا شي حاجة من هنا ومازال شي حاجة اخرى غنمشيو ناخذوها من السويقه تحت من ال marché. المهم هانتوما معنا، ما تنساوش تخليو لنا like وتخليو لنا abonner. ابينو. ابينو. دابا كناخدو البصله البنات، الثمن ديال 160 بصله، ومازال خاصنا بهريسه خضراء وحمراء وزيت الزيتون. وهانتوما معانا شميشة صباحية يا البنات، شميشة. شفتو هاي التقدير الاولى اللي خدينا، والبصله هي كياخدها عزيز. خاصنا الزيت، مازال خاصنا بزاف ديال الحوايج. اليوم غنقضيو كلشي ان شاء الله. هانتوما معنا متشوفين، خليونا like. حتى الحامض نسيت ما قلتش لكم، حيت الحامض باش غادي تغسل دابا الدجاج المراة وسميتو البصله، قالت لنا 6 كيلو. داكشي اللي قالت لنا البصله، اللي قالت لنا داكشي اللي قالت لنا المراة هو اللي كناخذو. المهم هانتوما معنا، ما تزابيو فين، داكشي اللي كان غنصوروه لكم. غير ما تبخلوش علينا من ال like ديالكم، abonner مرحبا لكم، ومرحبا بالناس الجداد اللي جاو عندنا من تيك توك. تحياتي لكم، حب كبير لكم، الله يحفظكم. هانتوما معنا. ها حنا غاديين بالميطر ديالنا، هذه مدينة تيفلت ما شاء الله، على صباح يوم الأحد. أجواء جميلة ورائعة. ها انتم جينا من لهيها وغاديين دابا لهنايا، مازال ما فطرناش، عاد نمشيو نفطرو، حيت قلنا الا فطرنا غنتعطلو. دايرة معانا المراة غادي تغسل الدجاج وداك الشيء، ما عرفتش واش كتسمعوني ولا لا. المهم هذه هي مدينة تيفلت البسيطة والجميلة. ها هو ال car خارج من المحطة. حنا جينا نفطرو دابا، هانتوما اتاي بالنعناع. واخا قال لي البنات الطبيب ما تشربيش، ولكن راه توحشتو مسمن. هاكي تبردي. شكرا. خلينا. شكرا. الله على اتاي شحال زوين، انا مسمن. غنشوفو نشوفو البنات دابا. هادي درهم، درهم ديال الحرشه، درهم ديال الحرشه مغربي، تدي بها وتشري بها خير تبارك الله. عندنا تيفلت ما شاء الله، تيفلت عندنا داكشي اللي تبغيو، مسمن كسكسو داكشي زوين. بسم الله. هانتوما البنات دابا بدينا نغسلو الدجاج. هي المرا مسكينه راه تغسل لينا الدجاج. ايوا هانتوما هانتوما البنات، ها هو الدجاج كيترقد، وها هي التشرميله ديالو ما شاء الله. الله يعطيك صحتك يا خالتي فاطمة، الله يعطيك صحتك يا ربي. وهاد المراة اللي كتصايب لينا البنات راه هي اللي كتصايب ليا ديما، جارتنا الجوره المزيانه، بقات بيناتنا واحد المعرفة زوينة والله. راه قال لك، كري الدار، كري شري الجار، شوف الجار عاد باش تشري الدار. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم غدا عاوتاني تكون كطيب لنا، نصور لكم عاوتاني داكشي تشوفوا كيفاش جا. الكبيده دابا جينا ناخذوا الزيت، ما خديناهاش البارح حقاش ما درناش الوقت وخدينا الماء. ايوا دابا غادي ندوه للطيابه باش غادي نطيب. المهم هنا كيسالي هذا الفيديو، تسناو الفيديو ديال النشاط لحقاش راه كنا بغينا ندير لكم هذا الفيديو ولكن غادي يجي طويل بزاف. غنحطوا لكم هذا الفيديو، تسناو الفيديو ديال الحفلة ان شاء الله وديال الاجواء وداك الشيء كيف غادي يكون، غادي نبارطاجيوه معكم. وما تنساوش تخليونا like، تخليونا abonner، فضلا وليس امرا. فرحوا معنا وتحياتي لكم، والله يحفظكم والله يسهل عليكم. وشكرا ابينو. ابي، وشكرا للناس اللي جاو عندنا من تيك توك، وشكرا على الدعم ديالكم، وشكرا على اللايكات ديالكم. الله يفرحكم دنيا واخره، والله يعطيكم كل ما كتمناو. هنا كيسالي الفيديو ديالنا، تسناونا فيديو جديد.